أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لله لله ما في السماوات وما في الأرض.
فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء كلنا كلنا وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت
بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والضحى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر